السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي وبناتي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. معاكم ام سناء من قناة بيتك اجمل، وراجعه لكم بيوم جديد وفيديو جديد نبدأ فيه بالصلاة على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. حبايب قلب الغاليين، كل سنة وانتم طيبين. عيدكم مبارك ان شاء الله، وعيد سعيد عليكم وعلى الامة الاسلامية جميعا يا رب. زي ما شفتوا معايا النهارده كده يا بنات، الشقة شكلها لا يحتمل. النهارده بقى كده هنكمل مع بعض اخر التنظيفات. هنعمل بقى تنظيفات عميقة للاوض كده، تنفيضة حلوة كده وتلميعة. يعني ان شاء الله فيديو النهاردة كله طاقة ونشاط وتشجيع كده. يعني هتاخدي اقوى جرعة نشاط وتتحمسي معايا وتقومي تخلصي شغلك كله النهاردة. خلاص يا بنات، عايزين نخلص كل حاجة النهاردة. الفيديو ده مش شغل النهارده يا بنات، انا يعني بنزل لكم الفيديو بعد ما بخلص بيوم. انا خلصت امبارح والحمد لله كده النهارده انا هفرش. تمام. تابعوا بقى معايا الفيديو للاخر، ان شاء الله كده تستفادي معايا وتتشجعي معايا. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش باللايك وكومنت حلو منك كده، تقولي رايك في الفيديو. لاول مره بتشوفيني خدي جوله في القناه، ولو عجبتك القناه شرفيني باشتراكك وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ويلا نبدا ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين عليه افضل الصلاه والسلام. وزي ما انتم شايفين معانا يا بنات، عندي شويه توم كده كنت جايباهم بقى، نشفتهم كويس وهبدا بقى ان انا انضفهم كده عشان احطهم في الشياله، عشان طبعا القش ده بيبهدل الدنيا. فقلت ايه اخلص منهم الاول كده عشان نروق المطبخ. تمام. بعد كده دخلت بقى على المطبخ يا بنات. طبعا انتوا عارفين انا حاطه الغساله في المطبخ، شغلت الغساله على ايه، الغسيل الابيض والستاير البيضه. تمام. سبت بقى الغساله شغاله كده، ونخش بقى كده ايه روتين سريع كده. يعني انا مش عايزه اطول عليكم عشان عارفاكم طبعا ايه مضغوطين ومش فاضيين، فالروتين بتاعنا النهارده سريع جدا. دخلت على الاوضه بقى يا بنات، زعفت كده، خدتها كده جزء جزء كده يا بنات بالمقشه، برضو عادي المقشه اللي بكنس بيها يعني. والشيش برضو عملته كده بالمقشه. بصراحه ما رضيتش اشيل الشيش واغسله، انا لسه عاملاه على رمضان. وبعدين بدا ان يعني الدهان بتاعه يطقطق كده يا بنات، فانا مش عايزه ابهدل الشيش معايا يعني. فانا بنفضه كده، وبعدين بقى ايه بفوطه مبلوله كده بروح ملمعه. تمام. خلاص بقى كده عملت الشباك، افتح بقى كده عشان ادخل بقى الشمس والهواء كده في الاوضه. كده كده لو تفتكروا معايا الاوضه دي لسه عاملينها قريب ساعه ما نضفت تحت السرير وديرت الجهاز بتاع سناء وكده. بس انا ما كنتش عملت ايه الجزء ده اللي هو تحت التلاجة ده، يعني كنت كنست من حوالين التلاجة كده بس. عايزه اقول لكم بقى التلاجة حصل فيها يعني الحمد لله مش حاجه وحشه يعني، بس ايه كان في عسل في التلاجة والدلق كله على التلاجة ووقع في الارض وكده. حتى بصوا المنظر عامل ازاي. التلاجة نفسها من جوه عايزه تتغسل، شكلها صعب جدا، والارض برضو عايزه تعمل زي ما انتم شايفين معايا. المهم الاول كده رحت بقى طلعت الغسيل الابيض وحطيت بداله الستاير، يعني كنت الاول حاطه غيارات بيضه كده بحطها في الاول. ونسيت اقول لكم ان انا يعني غسلت الغيارات البيضه والستاير البيضه فم في الغساله الاوتوماتيك الاول. بنزل ترابها كده يا بنات، كنت الاول بنقعهم ايه كده واغسلهم على ايدي ايه غسله، بس طبعا دلوقتي مفيش وقت وانا بصراحه مش قادره. كنت حطاهم في الغساله الاوتوماتيك برضو بقى ايه يعني نضاف زي الفل. اخدهم بقى ايه دوره حلوه كده في الغساله اللي هي ام حدين دي، هيبقوا زي القشطه معانا. تمام. رجعنا تاني للاوضه، ونضفت بقى مطرح بقى العسل اللي كان واقع في الارض ده كده زي ما انتم شايفين معايا. وتعالي بقى اقول لك على السر اللي هيخليكي تنجزي كده وتخلصي شغلك كله النهارده. بصوا بقى عليكم بالدعاء. الايام دي حلوه جدا والدعاء مستجاب. عايزه اقول لكم ان الايام دي ما بتتعوضش خالص، يعني طول ما انت شغاله في البيت كده عليكي بالاستغفار والصلاه على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام والحوقله والدعاء. يعني بصي ما تضيعيش وقت خالص. انت كده كده يعني بتؤجري على شغلك وعلى تعبك، وكمان وانت صايمه. ماشي، دي كلها دي عباده على فكره، يعني شغلك دوت وعملك ده في البيت ده عباده، مع الصلاه مع الصيام. فربنا يتقبل منا ومنكم يا رب كده صالح الاعمال. المهم يعني على قد ما تقدري ما تاثريش في العبادات، يعني تصلي الصلوات في وقتها، تصلي السنن. وقيام الليل حتى لو بركعتين على قد ما تقدري. احسبي كده ان اليوم ده تجاره بينك وبين الله. ماشي، يعني بينك وبين ربنا كده تجاره، على قد ما تقدري اكسبي حسنات وضعفيها. تمام. ما تقوليش مثلا شغل البيت واخدني وكده، لا بصي شغل البيت ما بيخلصش، وطول عمرنا بنعمل وبنشيل وبنحط وبنغسل وبننظف. واوعي تفتكري ان العبادات دي بتاثر معاكي، لا بالعكس والله يا بنات، بتضاعف الوقت معاكي، يبقى في بركه كده في الوقت وفي الصحه وفي المجهود وفي كل حاجه. تلاقي عندك بركه في كل حاجه، ويومك يبقى طويل كده، وتلاقي نفسك انجزتي وعملتي كل حاجه. فيعني انا بوصيك وبوصي نفسي، وبالذات بكره حاولي تخلصي كل حاجه النهارده. ما تعمليش حاجه بكره خالص عشان تبقي متفرغه كده للدعاء وللصلاه. وربنا يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا رب. وان شاء الله باذن الله يكون السنه الجايه كده على عرفات جماعه باذن الله. وكده بقى يا بنات خلصنا الاوضه ومسحناها وطبعا نفضنا وتمام تمام كده. نبدا بقى ان احنا نلمع، واول حاجه هنلمعها الحيطان. زي ما انت شايفه شكلها عامل ازاي. يعني عندي عبد الرحمن ما بيعرفش ينام لما يبقى بص نايم على السرير وحاطط رجله على الحيطه كده. يعني مش عارفه كل الصبيان بيناموا النومه الغريبه دي. المهم يعني ما علينا. طبعا عايزه اقول لك بقى ايه على اسهل حاجه تنضفي بقى الحيطان.
بص اولا شفتي معايا دي فردة شراب، يعني انا مش بغسل الحيطان او بدعكها يعني بسبونشه يعني، او بسلك مواعين، او مثلا بفوطه بتاعه المطبخ. مش هتنضف بفوطه المطبخ، السبونشه والسلك هيجرح الحيطان. تمام. بعمل ايه معايا؟ فردة شراب صوف، ودي احسن حاجه بتنضف معاكي الحيطان وما بتسيبش اثر، فاهماني؟ وما بتجرحش برضو الحيطان، ما بتشيلش اللون، ما بتخليش لون الدهانات يطلع. ففردة الشراب دي تحفه يا بنات. بحط بقى المكون اللي انا حطاه ايه في الميه. معايا البخاخه دي كان فيها نصها ميه، وحاطه نص كوبايه خل، وحاطه شويه اوكسي. الاوكسي اللي هو البودر ده يا بنات اللي احنا بنغسل بيه الغسيل بتاعنا العادي يعني. بس طبعا البخاخه باظت معايا، يعني جيت ابخ كده ما طلعتش الميه، فالمهم رحت شايله الغطا وبقيت احط كده من البخاخه على طول على ايه، على فردة الشراب كده، وادعك بقى الحيطان زي ما انت شفتي معايا. ما شاء الله خلت الحيطان زي الفل. وبعمل بقى يعني بالطريقه دي كده بعمل كل حاجه بقى. يعني انا مشيت على الشباك كله وعملته، على السرير نفسه، على باب الاوضه، يعني لمعت الاوضه كلها يا بنات بالمكونات دي. كلها حاجات بسيطه ومن البيت، بس بتفرق معاكي في الدهانات بتاعه الحيطه. بصراحه بتشيل اي بقعه من الحيطه من غير ما تشيلي لون الدهان نفسه، وما بتاخدش منك وقت خالص ولا مجهود. يعني وانا واقفه كده سريع سريع كده يا بنات مشيت على الاوضه كلها، ما خدتش في ايدي وقت خالص. وبعد كده شكل الاوضه زي ما انتم شايفين. هنا برضو التربو اديته بقى لسلمى بره، فضيته كله. التربو ده يا بنات كان بتاع ادوات المدرسه يعني، فضيته كله كده بره وخليته بقى على الحمام، غسلته لي غسله حلوه كده. وانا دلوقتي كده بوريكم الحيطان برضو. بصوا هي كده لسه ما نشفتش يا بنات، يعني الحته اللي هي ملطشه دي لسه ما نشفتش مطرح الميه. لما بتنشف بقى بتلاقي كلها سوا واحد كده، ما فيش اي بقع ولا اي تلطيش ولا اي حاجه. جينا بقى للكتب يا بنات، وقلت ايه يعني انا هروقها كده واشوف اللي ملهوش لازمه. وعندي يعني كل واحد وليه درج، وبخلي لهم برضو كل سنه كده بيحبوا يخلوا ادوات وحاجات معينه كده بيحتاجوها للسنه اللي بعديها، يعني مش بتخلص من كل الكتب كلها. وربنا ينجحهم وينجح اولادكم واولاد المسلمين اجمعين يا رب كده، ويجعل تعبهم بفائده، اللهم امين. المهم بقى كده خلصنا الدرج التربو، رصيناها مكانها تاني يا بنات. وتعالوا بقى شوفوا التلاجة. بصوا المهزله. عايزه اقول لكم ان انا شلت الارفف كلها، كان شكلها صعب. يعني العسل وقع على الرف الاولاني، قاعد بقى يعني وقع كده على الارفف كلها وبهدل الدنيا. وعايزه اقول لكم وقع تحت التلاجة وعلى رجل التلاجة. شلتها كلها بقى الارفف، خدتها على المطبخ. وقلت بقى اغسل التلاجة نفسها زي ما انتوا شفتوا معايا كده. برضو بغسلها بسبونشه يا بنات، مش بغسلها بسلك مواعين. اوعي تغسلي التلاجة بسلك مواعين عشان بيسيب رواسب وبيصدي وبيجرح التلاجة. غسلتها زي ما قلت لكم كده بقى بالسبونشه كده وشويه اوكسي، بيبقى ريحته جميله جدا، والريحه بتروح ما بيسيبش اثر برضو في التلاجة، خلي بالك. المهم برضو خدت على المطبخ بقى، رحت غاسله كل حاجه التلاجة كلها، الارفف كلها زي ما شفتي معايا. بقت ما شاء الله اللهم بارك زي الفل يا بنات. بصوا قشطه كده. تمام. طبعا انا كنت فضيت التلاجة بقى كده، حاجات كتير ما كانتش ليها لازمه يعني، ونضفت التلاجة كده. ولسه بقى عايزه اقول لكم الخضار بتاع العيد لسه انا بعت سنه تجيبوا لي من عند اختي. الاسعار عندنا هنا فظيعه يا بنات. يعني انا جبت شويه تفريزات وفرستها معاكم، بس عندي ايه بقى؟ عايزه مثلا نجيب خيار للسلطه، طماطم للسلطه، مثلا نجيب كرنبايه، الحاجات اللي زي كده بتاعت الاستعمالات اللي هي اليوميه بتاعت الاسبوع بتاع العيد يعني. المهم بعت سنه ايه عند اختي عشان ياكل حته، يعني المنطقه اللي اختي فيها اسعارها حلوه ومهوده جدا. فراحت تجيبها لي وان شاء الله بقى ارص التلاجة كده. وتعالوا بقى شوفوا جبت ايه تاني النهارده. جبت اللحمه المفرومه. كنت لسه ما جبتهاش يا بنات. وانا بصوا بجيب اللحمه المفرومه بقسمها كده زي ما هي نيه يا بنات، مش بحب اعصجها او مثلا اعمل كفته او اعمل همبرجر، لا مش بحب اوظفها يعني انا مثلا جبت كيلو وبقسمه 4 بحيث ان كل جزء يبقى ايه ربع كيلو. احب استعملها في وقتها، يعني انا بحب اتحكم في الحاجه مش الحاجه اللي تتحكم فيا. مبقاش مضطر اعمل اللي موجود، لان انا ممكن مثلا على اخر لحظه لا مش هنعمل مثلا النهارده كفته، لا هنعمل حواوشي. يعني ايه الافكار بتختلف على حسب مثلا طلبات ايه الولاد عندي يعني. فانا بشيلها زي ما هي كده نيه. تمام. واحتجت مثلا هعصج ربع كيلو، لان مثلا صينيه الرقاق او الجلاش هطلعه ونعمله سريع سريع. وما شاء الله اللحمه جميله وحمرا اهي زي ما شفتي معايا. عايزه اقول لك لما تجيبي اللحمه المفرومه ما تجيبهاش فيها دهن كتير، لان عبال ما بتعمليها الدهون دي بتسيح وتلاقي الكميه بتاعتها قليله. خليها لحمه حمرا كده صافي، وخلي عندك حته دهنه في الفريزر يبقى زودي بيها عشان برضو تديكي طعم حلو كده للحاجه اللي بتعمليها. ومعانا بقى حاجه مهمه برضو يا بنات، الخضره بتاعه المحشي. دايما ما بلاقيش الخضره يوم الوقفه. تمام. بعت جبت ب 10 جنيه دول كده ب 10 جنيه يا بنات، اداني 4 ربط صغيرين جدا. المهم برضو انا هجيب تاني النهارده، يعني بعت سنه تجيب من عند خالتها برضو. المهم بص بقى الخضره بتاعه المحشي وبتاعه الممبار عادي اما تجيبيها واغسليها وصفيها كويس جدا من الميه وخرطيها وحطيها في كيس. يعني الخضره المفرزه دي يا بنات بتنفع للمحشي وللممبار، او مثلا للقرنبيط، غير كده ما تنفعش. وكده بقى يا بنات شلتها في الفريزر، هتنفع برده معانا زي ما قلت لك للمحشي او للممبار. دخلت بقى على المطبخ برده غيرت الميه بتاعه الغساله، حطيت ميه نظيفه عشان نغسل الستاير اللي هي ايه الاوف وايت يا بنات. ما ينفعش اغسلها بعد الابيض عشان بيبقى ايه بتبقى الميه مزهره برده من الغسيل الابيض. تمام. خدت بقى الغسيل الابيض كده ودخلت على البلكونه زهرته ورحت نشراه. ما شاء الله برضو بص يعني زي الفل اهوت. وعايزه اقول لك ان هنا الكاميرا مبينه ان الزهره تقيله، لا هي الزهره مش تقيله كده خالص. انا مش بحب الزهره تقيله يا بنات، هي بس الاضاءه مع الكاميرا كده مع ضوء الشمس في الشارع يعني مخلي الاضاءه باينه ان هي او مخلي الزهره باينه ان هي تقيله.
حتى بص ساعات بتفتح معاكي وساعات بتغمق كده. المهم يعني لما بتكون الزهره وصل كده يبقى الغسيل حلو ومزعزع معاكي. وكده بقى يا بنات دي يعني الغسله اللي هي قبل العيد على طول، مش هغسل ابيض تاني قبل العيد. وعندي برضو السجاد والمشات اللي غسلتها معاكم ولسه برضو منشوره، بسيبها تنشف كويس قوي، لان انا المفروض ان انا النهارده يعني هعمل الصاله، طبعا هعمل معاها البلكونه وكده، فبحاول انشر كل اللي موجود عندي عشان ينشف والم الحاجه تبقى ايه ما تتبهدلش معايا وانا بنفض. ودي بقى كانت اخر حاجه معايا يا بنات من فرش الارضيات، وهي الموكيته بتاعت البلكونه اللي بفرشها في الارضيه دي يا بنات. غسلتها بعد الستاره اللي هي الاوف وايت، كانت لسه الميه نظيفه. قلت اغسلها فم كده وراها على طول في الغساله، بس للاسف الميه اتوسخت جدا، فانا كده هطلعها وهحطها في الاوتوماتيك برضو تاخد معايا ايه دوره سريعه كده يا بنات، عشان برضو تبقى نظيفه كويس يعني، عشان حاسه ان الميه كده مش مظبوطه. المهم يعني نزلت ترابها يعني في الميه دي، وهنغسلها فم كمان برضو. يبقى كده اخر حاجه معانا في فرش الارضيات، كل حاجه اتغسلت، وهي طبعا ما بتاخدش وقت خالص. ورحت بقى ايه مروقنا يعني الجزامه كده اعزكم الله، وطلعت كل الكوتشيهات. برضو هشغل عليها الغساله اوتوماتيك. وعايزه اقول لكم ان بعد ما بغسل الكوتشيهات يا بنات في الغساله اوتوماتيك لازم تعملي دوره خل عشان تنضفي الغساله بعد غسيل الكوتشيهات، تمام. فانا قلت بقى الموكيته وراها الكوتشيهات كده على طول، وبعدين اعمل دوره خل ايه للغساله. فاضل معانا بقى يا بنات اوضه النوم. طبعا اوضه البنات كنت عاملاها معاكم، كانت زي الفل ونضيفه ما فيهاش اي حاجه، ونضيفين تحت السرير وكل حاجه والدواليب وكله. دلوقتي بقى اوضه النوم انا بشيك كده ايه يعني سريع سريع كده على الظرف. انا طبعا ايدي فيها على طول، وبرده لسه مروقاها قريب. بس عايزه اقول لكم كل ما يعني اشيل الدفايات القطيفه دي الجو يسقع شويه بالليل، فيطلعوا ايه دفايات يستعملوا، اضطر اغسلها واشيلها تاني. ففي شويه كركبه كده برده في الدولاب زي ما انتم شايفين كده. يعني هنظبطها برده اهو، بصوا بقى الفرق. يعني انا دلوقتي ظبطت الدفايات كلها على السرير، وكل الحاجات اللي هي تتشال خلاص مش هستعملها تاني. وقلت لهم بقى اللي عايز يستعمل ايه الكوفرتات بقى، خلاص الجو بقى حر يعني مش هنستعمل دفايات تاني. المهم يعني سويت الضرفه زي ما انتم شايفين كده يا بنات، وشلت كل الحاجه اللي انا هفرشها خليتها كلها بره. عشان ما اقعدش بقى اقعد من الدولاب وبهدل الدولاب كله معايا، واقعد بقى افكر انا هفرش ايه واعمل ايه. لا خلاص انا قررت انا هفرش ايه كده، طلعت حاجتي كلها بره، بحيث ان انا لما اجي افرش يا بنات اسحب منها كده على طول، ما كركبش الدنيا وما اخدش وقت، فاهمني. والرف الاخير ده بقى يا بنات خليته للدفايات كلها زي ما انتم شايفين، جمعتها كلها ما شاء الله اهي كده كده، بتبقى بتطبقتها كده يا بنات لحد الشتاء الجاي وعليكم خير باذن الله. خليت يعني الحاجه اللي بنستعملها كلها في الرفوف اللي فوق، تمام. والحاجه اللي هتتركي تبقى كلها في رف لوحدها. شيكت برده على الاضراب كده الطرح بقى والخميره والنقابه بتاعتي والحاجات دي كلها سريع سريع برده، انا ايدي فيها على طول. بصوا برده الفرق. بس الواحد مثلا بيبقى مستعجل ولا حاجه بيروح واخد الحاجه فالدنيا بتتكركب شويه، بنرجع نظبطها تاني. اهم حاجه يبقى ايدك في الحاجه على طول. المهم يا بنات ايه عملت كده الاضراب كلها، حتى درج الشرابات بتاع ابو سناء فضيته خالص كده ولمعته برده، وحطيت المفرش بتاعه وطبقت الشرابات وحطيتها ايه في الدرج تاني. مسكت بقى كلها نفضتها برده، هي كانت عندي بصوا كل حاجه كانت فيها متروقه يعني، هي بصوا تنفيضه سريعه ولمعت الارضيات كده. وتعالوا بقى اقول لكم على الاستيكر اللي انا قلت لكم عليه قبل كده كذا مره، وما كانش فيه نصيب ان انا استعمله معاكم. هنستعمله دلوقتي. بصوا كده دي التسريحه بتاعتي يا بنات، بصوا متجرحه ازاي، وانا كنت فرشه عليها الاستيكر ده، جيت شلته طلع بالمنظر ده كده يا بنات، ولطش مكانه كده وشكله مش حلو خالص. ويعني انا حبيت ان انا اغيره فبدلت الدنيا اكتر. المهم جبت الاستيكر ده وهحطه بقى على الايه على التسريحه. انا عندي التسريحه متجرحه جدا زي ما انت شايفه معايا. طبعا يا بنات يعني كتر خيرها بقى لها 25 سنه، انا متجوزه من 25 سنه يا بنات، فما دهنتش الاوضه يعني ما عملتش فيها اي حاجه. فالمهم ايه هنغير بقى الشكل بالاستيكر ده. قست المقاس الاول كده والدوران بتاع التسريحه ده، رحت ايه معلمه بالقلم يا بنات، مشيت كده على الحروف بتاعت التسريحه بالقلم زي ما انت شايفه معايا كده، وبعدين قصيت بالمقص كده. تعالي بقى نشوف هنعمله ازاي من غير ما يبقى فيه فراغات من جوه وعامله هوا يعني. بتشيلي حرف التيكت كده، تمام. اهم حاجه يكون معاكي حاجه مثلا زي اسمها ايه بنات البطاقه، بطاقه التموين مثلا، بطاقتك الشخصيه، المهم حاجه زي الظرف كده. وتبداي بقى ان انت بتشيلي التيكت كده جزء جزء كده يا بنات، ما بتشيليش التيكت كله مره واحده، لا بتشيلي جزء جزء وتمشي بالحرف بتاع البطاقه كده، بحيث انك انت ايه تطلعي اي هوا ولا اي فراغات، تمام. بصي وتبداي تشيلي من الناحيه التانية اللزقه بتاع التيكت واحده واحده، ماشي. اللازق اللي هو الظهر بتاع الاستيكر ده يا بنات اهو. بصوا انا ماشيه كده بحرف البطاقه، بصوا بوزع كده واطلع الهوا منها اهو بالشكل ده كده لغايه ما كملت للاخر. جه بقى انا عندي زيادات انا عاملاها قصده يعني عشان يبقى الحرف بتاعها نازل كده ايه على حرف التسريحه. طبعا لو جيتي لزقتيها مش هتلزق معاكي، لازم تقصيها بالمقص كده، تعملي فتحات كده عشان الاستيكر ينزل معاكي، تمام. كذا فتحه كده اهي، بصي عشان الشكل ده كده لو يعني نزلتي بيها كده على طول هتتشد معاكي ومش هتعرفي تلزقيها، تمام. فانا فتحت فتحات كده ايوه، وابدا ان انا اساوي فيها. بصوا يعني دي دخلها هوا افكها وايه وهضغط عليها تاني كده هتستوى معايا، وهكذا عملتها كده ايه الاطراف كلها كده اهي. انا قصدت ان انا اعمل الشكل ده كده يا بنات عشان يبقى الحرف بتاع التسريحه كله برده ايه على الاستيكر ده كده الشكل النهائي.
عملت برده الجزء اللي هو عند الادراج اللي تحت دوت، زي ما انتم شايفين برده ما شاء الله اللهم بارك. شكل التسريحه اختلف خالص يا بنات يعني. وعايزه اقول لكم رخيص جدا، يعني هي خدت معايا متر او متر و10. تمام، هي التسريحه عندي متر و10 سنتي. متر و10 سنتي انا جايبه ال5 متر ب65، حاجه بسيطه خالص ولا تذكر. بصوا هنا بقى كنت عايزه اعمل الديب فريزر يا بنات. عندي وانا بعزل، الله يسامحهم بقى الناس اللي كانوا بيشيلوا العزال، حطوا حاجات كتير قوي فوق الفريزر، وبقى يجوا يشيلوها، يشدوها شد كده فتجرح في الباب بتاع الفريزر من فوق يا بنات، في الغطا يعني. بصوا زي ما انتم شايفين كده، بصوا المنظر عامل ازاي، متجرح جدا. حتى كانوا واقفين لمؤاخذه يعني كده برجليهم على الفريزر من فوق وما بيشيلوا العزال. المهم يعني الله يسامحهم بقى. بس انا ما رضيتش ليه يا بنات ان انا احط الاستيكر الاول. بصوا انا بوريكي كده، انا عملت الكومودينو كمان. بصوا الكومودينو شكله تحفه يا بنات، كانك حاطه عليه رخام طبيعي. المهم ما عملتش فريزر ليه يا بنات، عشان حاسه ان انا لما اجي اشيله بعد كده هيعمل زي ما عمل في التسريحه كده، زي الاستيكر القديم، هيلطش كده يبقى شكله وحش. فانا هجيب له مفرش زي اللي انا حاطاه عندي على رخامه المطبخ. المفرش اللي انا حاطاه على رخامه المطبخ مش بيتلزق يا بنات، بيتشال يتغسل وتحطيه تاني. فانا هجيب له الفريزر كده، هجيب له متر كده ان شاء الله، واحطه عليه كده شكل الرخام برده. تمام، تعالوا بقى ندخل على المطبخ كده ونجهز بقى فطارنا. كان خلاص اليوم خلص يا بنات وكنت هلكت، فلازم بقى نجهز الفطار، مفيش وقت يعني. انا قدامي كده حوالي ساعه وربع على المغرب. النهارده بقى اكلتنا اقتصاديه وسريعه جدا زي ما احنا متفقين الايام دي، بنعمل اكل كده ايه، نمشي بيه دنيتنا كده عشان نوفر للعيد. تمام، هنعمل النهارده اجنحه، وهنعمل صينيه بطاطس، وهنعمل رز بشعريه. غسلت بقى الاجنحه كويس كده يا بنات، حطيت معلقه سمنه في الصينيه كده، بحب اعملها بصينيه. تمام، ونزلت عليها بالاجنحه الاول، وبقى عليها بصل، والتوابل بتاعتنا بقى فلفل اسمر وكمون وسبع بهارات، شويه بابريكا، ونشوح كله مع بعض. وبعدين ننزل بالبطاطس برده ونشوح كله مع بعضه كده، وشويه الملح بقى، ومكعب مرق الدجاج. وبعدين ننزل اخر حاجه بالطماطم. واحسن حاجه ان انت ما تحطيش ميه خالص على الطماطم، يعني انت يا دوبك شويه ميه صغيرين تمشي بيهم بس الطماطم في الخلاط، بس ما تنزلي بيها على الاجنحه والبطاطس، ما تحطيش ميه خالص، تكون الطماطم كفايه. تمام، غطيتها بقى، وعملت جنبها شويه رز بشعريه. وطبعا دي اسهل اكله تتعمل بعد يوم طويل عريض كده من الشغل والتعب، وفي نفس الوقت برضو يعني حاجه يعني كويسه بالنسبه للصيام، حاجه برضو معقوله كده. زي ما انتم شايفين بقى، عايزه اقول لكم كانت ريحه البطاطس كده تحفه يا بنات، والله العظيم مش قادره اقول لكم على الجمال. ريحه البطاطس وكانت سريعه جدا يعني. بعد ما استوت فوق على البوتاجاز من فوق كده، حطيتها في الفرن، ولعت عليها الشوايه حوالي 5 دقايق، يعني ايه اتشمعت كده من فوق، وادتنا لون بسيط كده. وطلعت بقى المخلل بتاعي كنت عاملاه معاكم يا بنات، اللي هو الخيار. عايزه اقول لكم عسل عسل ومقرمش كده وجميل مع الفلفل كده، وبالف هنا وشفا. وكده خلص يومنا النهارده يا بنات، اتمنى تكونوا استفدتوا معايا وتكونوا اتشجعتي كده. وما تنسوش بقى اللايك يا بنات وكومنتاتكم الحلوه، وتقولوا وصلتوا لحد فين في التنظيفات. ودمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.